احمر وعلى السكينه يا حبحب. حبحب. تمام. البطيخ في السعوديه اسمه حبحب، فيبقى ايه؟ احمر وعلى السكينه يا حبحب. شايف دي؟ تمام. دجاج، ها؟ ما تقولش فراخ. قول له انا عايز ايه؟ مش وحده فراخ، تقول له عايز حبه دجاج. دجاج. ماشي؟ ما اسمعكش تقول فراخ. هفك الشوق وعايز تاكل لحم جمال، ما تقولش بقى ايه انا عايز لحم ايه؟ جملي او جمل او جملي، لا. تدخل تقول له انا عايز لحم ايه؟ حاشي. لحم ايه يا برنس؟ حاشي. زي ما انت شايف كده، تدخل تقول ايه للجزار؟ انا عايز لحم حاشي. تمام. ما اسمعكش تقول لحم جمل، اياك اسمعك تقول كده. في اللانشون ده مش لانشون، اسمها مرتديلا. تمام. اللانشون في السعوديه اسمه مرتديلا. فتدخل كده على بتاع الاجبان تقول له انا عايز ايه؟ عايز تمن، عايز ربع، عايز كيلو ايه؟ مرتديلا. ما تقولش لانشون خالص، ما اشوفشك بتقولها. ماشي؟ اياك تقول لانشون، اسمه ايه؟ مرتديلا.